بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم، مرحبا بكم في هذا الفيديو الجديد اللي غنحاولوا نخدموا فيه دي زيكزيرسيس ديال ليكيليبر ماكرو ايكونوميك. دونك بدينا بالايكونومي فيرمي. عطيتكم كيفاش غنخدم وكيفاش غنلقى الريفوني ديكيليبر في الفيديو اللي قبل. دابا غنحاولوا نخدموا شي اكزيرسيس. دونك عندي هاد ليكزيرسيس سوا ان ايكونومي ديكريت باغ لي زيكواسيون سويفونت. سي اللي هي الكونسوماسيون، لا فونكسيون ديالها هي 0.8 ايكغيك دي زائد 200. هذه كونسوماسيون كومبريسيف. لا بروبورسيون مارجينال كونسومي. شنو عندي هنا؟ الانفستيسمون 600، لي ديبونس بيبليك 400، و تي اللي هما لي زامبو 0.15 ايكغيك زائد 100. مطلوب مني في السؤال الاول دونك عندي ايكونومي فيرمي لحقاش ما عنديش لي زيكسبورطاسيون او لي زامبورطاسيون. دونك السؤال الاول ديتيرميني لو ريفوني ديكيليبر دو سيت ايكونومي. مزيان، دونك باش نديتيرميني ريفوني ديكيليبر انا عارف بلي ريفوني ايكغيك كيساوي سي زائد اي زائد جي. دونك غنعوض سي باش ب 0.8 ايكغيك دي زائد 200 زائد اي اللي هو الانفستيسمون زائد جي اللي هي 400. مزيان، شنو غندير من بعد؟ غنعوض ايكغيك دي ب 0.8 ايكغيك ناقص تي. شي عارفين ايكغيك دي هو ايكغيك ناقص تي زائد 200 و 600 و 400. 600 و 400 هي 1200 هي 1200. مزيان، دونك من بعد كنديرو ايكغيك كتساوي 0.8 ايكغيك ناقص تي. غنعوض تي بداكشي اللي عندي 0.15 لو طون دامبوزيسيون 0.15 ايكغيك ناقص، دونك ناقص مع الزائد غتعطيني ناقص 100 زائد 1200. من بعد غنشر هادشي اللي عندي هدايا غتعطيني ايكغيك كتساوي 0.8 ايكغيك ناقص 0.8 مضروبه في 0.15 ناقص 0.8 مضروبه في 0.15 ايكغيك زائد اولا ناقص شنو؟ ناقص 0.8 مضروبه في 100 زائد 1200. نحاول نحسب هادو شنو غتعطيني 0.8 ايكغيك ناقص 0.8 مضروبه في 0.15. دونك نقدر نخدم كيما وريتكم في الفيديو اللي من قبل، يعني ناخذ هذيك ليكواسيون الاخرى ديال الريفوني ديكيليبر ونعوض فيها، ونقدر نخدم دقه دقه بشويه عليا باش نعرف كيف منين جاتني، يعني باش نقدر نزيد نفهم اكثر. دونك 0.8 مضروبه في 0.15 هي شحال؟ 0.12. دونك غتعطيني 0.12. 0.8 ناقص 0.12 شحال غتعطيني؟ هي 0.68. دونك غتعطيني ايكغيك ناقص 0.68. هادي حسبناها كامله عطاتني 0.68 ايكغيك. دونك ايكغيك كتساوي ناقص 0.8% اللي هي ناقص 80 ناقص 80 زائد 1200 غتعطيني 1120. دونك في هذه الحاله ايكغيك ناقص 0.8 ايكغيك غتعطيني 0.32 ايكغيك كتساوي 1120. دونك ايكغيك الريفوني ديكيليبر غيساوي 1120 مقسومه على 0.32. دونك غنحاولوا نحسبوها نشوفوا شحال كتساوي 0. دونك 1120 مقسوم على 0.32 اللي هي 3500. دونك الريفوني ديكيليبر هو 3500. الريفوني ديكيليبر ديال هاد ليكونومي هو 3500. مزيان، السؤال الثاني هو نحسب شنو؟ كالكولي لو ملتيبليكاتور دو ديبونس بيبليك و ملتيبليكاتور شنو؟ فيسكال. شفنا من قبل يعني دي فورميل كنطبقوهم ما فيهمش شي حاجه صعيبه. عندي ملتيبليكاتور دو ديبونس بيبليك ك شنو كيساوي؟ ك ملتيبليكاتور دو ديبونس بيبليك. لي ديبونس بيبليك هما جي. دونك ملتيبليكاتور دو جي شنو هو؟ هو ك كيساوي شنو؟ كيساوي 1 على 1 ناقص سي زائد سي تي اللي هي 1 على 1 ناقص سي صغيره اللي هي 0.8 اللي هي بروبورسيون مارجينال كونسومي زائد بروبورسيون مارجينال كونسومي 0.8 مضروبه فاش؟ 1 ناقص 0.8 زائد 0.8 مضروبه في تي لو طون دامبوزيسيون اللي هو 0.15. هادشي غنحسبو غنشوفو شحال غيعطيني. دونك هي 1 مقسوم على 1 ناقص 0.8 زائد 0.8 مضروبه في 0.15 يعطيني شحال؟ دونك هي 25 على شي حاجه كتساوي 3.125. هذا هو ملتيبليكاتور ديال اش؟ ديال لي ديبونس بيبليك. وإلا بغيت نخرج الملتيبليكاتور
فيسكال ملتيبليكاتور فيسكال باش تخرجوا شي حاجه سهله ماشي حاجه صعيبه معاها. دونك ملتيبليكاتور فيسكال كاف كيساوي ملتيبليكاتور فيسكال ملتيبليكاتور فيسكال هو ناقص سي على واحد ناقص سي زائد سي تي اللي هي ناقص 0.8 على واحد ناقص 0.8 زائد 0.8 مضروبه في 0.15 وغنشوفو شحال كيساوي هادشي. دونك كنعوضو واحد 0. دونك عوض واحد غتولي عندي الفوق ناقص 0.8 دونك ناقص 0.8 دونك هادشي غيساوي ناقص 2.5 دونك غيعطيني كاف في الملتيبليكاتور فيسكال ناقص 2.5. انا لقيت ملتيبليكاتور ديال لي ديبونس بوبليك وملتيبليكاتور فيسكال. علاش غيصلحوا هادو؟ في حالات الا بغيت نوصل لواحد الريفوني ديال البلان امبلوا. نفترض انا غندير افتراض في هاد ليكزيرسيس بان الريفوني دو بلان امبلوا ان الريفوني مثلا دو بلان امبلوا هو 4000. ناخذ انا غير من عندي باش نكمل ليكزيرسيس نزيدو نشرحو شي شويه. نفترض في ان عندي الريفوني دو بلان امبلوا هو 4000. ريفوني دو بلان امبلوا 4000 مزيان. دونك انا باش نوصل للريفوني ديكيليبر ديال ليكونومي هو شنو؟ الريفوني اللي لقيت هو 3500. انا باغي نوصل لاش؟ باغي نوصل للريفوني دو بلان امبلوا. شنو ممكن ندير؟ نقدر شنو قلت من قبل نقدر انني اوغمونتي في لي ديبونس بيبليك نزيد في لي ديبونس بيبليك يعني نزيد في الجي. الا كانت عندي اوغمونطاسيون ديالاش الشوا الاول هو انني ندير لوغمونطاسيون مثلا ديالاش ديال لي ديبونس بيبليك اوغمونطاسيون دو جي دير لوغمونطاسيون ديال لي ديبونس بيبليك. انا عوض ما نضرب تماره نخلي بلاصه ريفوني ديكيليبر ريفوني دو بلان امبلوا اللي هو 4000 ونعاود نخدمها ازيرو نقدر نحسبها هكا. لا فارياسيون دو اي كتساوي كا اي كا مضروبه في لا فارياسيون ديال جي. انا باغي نعرف شحال باش غيتزاد جي شحال باش غنوغمونطي جي باش نوصل لاش للريفوني دو بلان امبلوا اللي كيساوي 4000 لان بالجي اللي عندي الجي اللي كانت عندي في الاصل كنظن هي 400 دونك بالجي اللي كانت كتساوي 400 شحال لقيت في الريفوني ديكيليبر لقيت 3500. انا لا باغي واحد الجي اللي غتخليني نوصل للريفوني دو بلان امبلوا اللي هو 4000. دونك كيفاش غندير نوصل نلقى واحد الجي واحد ديبونس بيبليك اللي غيوصلوني لاش الريفوني دو بلان امبلوا. كنعوض غير بالملتيبليكاتور وكنعوض هادي شحال باش تزاد الريفوني شحال الريفوني 3500. لاش بغيت نوصل انا ل 4000 دونك لا فارياسيون شحال كتساوي لا فارياسيون ديال ايكغيك هنا غتساوي ايكغيك بي او ناقص ايكغيك او قديم. دونك شنو غيساوي 4000 ناقص 3500 اللي هي 500 دونك غيتزاد باغي يتزاد ب 500. دونك عندي هادي محتاج هادي عندي هذا حسبته 3.125. في هذه الحاله لا فارياسيون ديال جي غتساوي 3.125 غتساوي دي لا فارياسيون ديال ايكغيك مقسومه على كا دونك اللي هي 500 مقسومه على 3.125 دونك 500 مقسومه على 3.125 اللي هي 160. دونك ديبونس بيبليك غيتزادوا ب 160. دونك خصني ندير لوغمونطاسيون ديال لي ديبونس بيبليك باش 160 باش نوصل لواحد الريفوني دو بلان امبلوا اللي كيساوي 4000. هذا هو الاختيار الاول متفقين. دونك في هذه الحاله نقدر نعاود نحسب باش نتاكد بلي هذا الشيء اللي قلت لك صحيح ولا غلط. تقدر دير واحد القضيه انا كنعرف بلي الريفوني كيساوي سي زائد اي زائد جي. انا الجي اللي غنلقى دابا ماشي 400 انما 400 زائد لا فارياسيون شحال باش خصو يتزاد 160 يعني خصني نخدم ب 560. دونك نجرب واش الا خدمت ب 560 غنلقى الريفوني ديكيليبر هو 4000 وكيساوي نفس الريفوني دو بلان امبلوا اولا ما غنلقاش. انت في ورقه حاول تتاكد من هذا الشيء. قلت لكم هذه الطريقه سهله. كاينه الطريقه الثانيه هي غناخذ هذا الشيء هاد الجي غنخليها مجهوله. انا الهدف ديالي هو نوصل للريفوني دو بلان امبلوا. شحال الريفوني دو بلان امبلوا 4000 باغي نوصل انا ل 4000 غنعوض نيشان ب 4000 وغنجي الكونسوماسيون شحال كتساوي 0.8 ايكغيك ناقص تي زائد شنو زائد 200 زائد لانفستيسمون 600 ونخلي الجي مجهوله وغنبقى نقلب على الجي. دونك ايكغيك عطيتها 4000 غنعوض ايكغيك فين ما لقيت ايكغيك غنعطيها 4000 في الاخر غنلقى الجي شحال كتساوي. وانا متاكد ان شاء الله باذن الله غتلقاوها هي 560. كاين الشوا الثاني هو انني نقص في لي زامبو. شحال غنقص في لي زامبو؟ دونك غنشوفوا الحاله الثانيه هو نديروا لا ديمينيسيون ديال ديال لي زامبو ديال تي ديمينيسيون دو تي جوج. الشوا الثاني اللي نقدر ندير هو ندير لا ديمينيسيون دو تي. مزيان ديمينيسيون دو تي هي
كيفاش غنحسبها؟ كنحسبها بالملتيبليكاتور فيسكال. في هذه الحاله شنو غيكون عندي؟ لا فارياسيون ديال ريفوني كيساوي كا اف مضروبه في لا فارياسيون ديال تي. انا باغي نعرف شحال لا فارياسيون ديال تي، شحال باش غنقص تي؟ هي لا فارياسيون ديال ايكغيك مقسومه على كا اف. لا فارياسيون ديال ايكغيك قلنا شحال باش غيتزاد من 3500 ل 4000، دونك غتزاد ب 500 مقسوم على كا اف اللي كنا حسبناها من قبل اللي هي ناقص 2.5. دونك شحال غتعطيني؟ 500 مقسوم على ناقص 2.5. الا ما بغيتش نكتب غتعطيني شحال؟ 200. دونك 2.5 دونك 500 مقسومه على 2.5 اللي هي 200. دونك غتعطيني ناقص 200. ناقص 200. دونك خصني ندير لا ديمينيسيون ديال لي زامبو ب 200 باش نلقى، باش نوصل لواحد الريفوني شنو ديكيليبر. الريفوني ديكيليبر اللي يكون كيساوي الريفوني دو بلان امبلوا اللي غيكون كيساوي 4000. مزيان. دونك شحال غيكونوا عندي في لي ديبونس بيبليك؟ غتكون عندي ديك تي ناقص تي اللي عندي في الاصل ناقص 200. هادشي اللي كاين. هذا غير حاولت انا نشرح لكم غير فكره كيفاش انا في هذا ليكزيرسيس راه ما كانوش عندي هاد الاسئله، لكن غير فكره كيفاش ممكن نخدم. الا قالوا لي خصني اوغمونتي في الجي او لا ندير لا ديمينيسيون ديال تي، يقدر يقول لك مثلا شحال غيولي عندك البروبورسيون مارجينال ا كونسومي باش نوصلوا ل 4000، او لا يقول لك شحال يولي لو طو دامبوزيسيون باش نوصلوا ل 4000. هادشي ان شاء الله غنخدموه في دي فيديو اخرين، غنخدموه في دي زيكزيرسيس اخرين ان شاء الله باذن الله. دونك بقى لينا نشوفوا اكزيرسيس ان شاء الله الجاي. في الفيديو الجاي غنخدموا اكزيرسيس ديال ليكونومي اوفيرت فيه غنكونوا عندي لي زيكسبورطاسيون او لي زامبورطاسيون.